السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالأخوات والإخوة الكرام على قناة الطريق نحو النجاح. كنرحب بكم مرة أخرى على القناة ديالنا، وكنلتقيو في إطار فيديو آخر من فيديوهات ديال حصص أوقات الصلاة اللي كنقوموا بالتنزيل ديالها على القناة ديالنا. كيتعلق الأمر بالفيديو ديال حصة أوقات الصلاة بمدينتي الرباط وسلا خلال الأسبوع القادم، يعني الأسبوع الأخير من شهر شعبان ومن شهر فبراير، إذا اللي كيمتد من يوم الاثنين 24 فبراير الموافق 25 شعبان إلى غاية الجمعة 28 فبراير الموافق ل 29 شعبان. فمرحبا بكم أعزائي الكرام مرة أخرى على القناة ديالنا، ومرحبا كذلك بالناس اللي كيشاهدوا هذا الفيديو لأول مرة وكيتعرفوا على القناة ديالنا، اللي كنقولوا لهم بالمناسبة اشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما تبقاو على جديد ودائما يوصلكم إشعار فور تنزيل أي فيديو من فيديوهات القناة ديال الطريق نحو النجاح. كما سبق لي قلت في الأول، هذه حصة ديال أوقات الصلاة خلال الأسبوع الجاي إن شاء الله بمدينة الرباط وسلا من يوم 22 فبراير حتى اليوم الجمعة 28 فبراير. إذا بالنسبة ليوم الاثنين 24 فبراير الموافق 25 شعبان، غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:33، الشروق مع 6:59، أذان صلاة الظهر مع 12:46، أذان صلاة العصر مع 3:53، أذان صلاة المغرب مع 6:23، وأذان صلاة العشاء مع 7:38. يوم الثلاثاء 25 فبراير الموافق 26 شعبان، غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:32، الشروق مع 6:58، أذان صلاة الظهر مع 12:45، أذان صلاة العصر مع 3:53، أذان صلاة المغرب مع 6:24، وأذان صلاة العشاء مع 7:39. يوم الأربعاء 26 فبراير الموافق 27 شعبان، غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:31، الشروق مع 6:57، أذان صلاة الظهر مع 12:45، أذان صلاة العصر مع 3:54، أذان صلاة المغرب مع 6:25، وأذان صلاة العشاء مع 7:40. يوم الخميس 27 فبراير الموافق 28 شعبان، غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:30، الشروق مع 6:55، أذان صلاة الظهر مع 12:45، أذان صلاة العصر مع 3:54، أذان صلاة المغرب مع 6:26، وأذان صلاة العشاء مع 7:41. يوم الجمعة 28 فبراير الموافق 29 شعبان، غادي يكون إن شاء الله أذان صلاة الفجر مع 5:29، الشروق مع 6:54، أذان صلاة الجمعة مع 12:45، أذان صلاة العصر مع 3:55، أذان صلاة المغرب مع 6:27، وأذان صلاة العشاء سيكون على الساعة 7:41. إذن أعزائي الكرام، هكذا قدمت لكم الحصة ديال أوقات الصلاة بمدينتي الرباط وسلا خلال هذا الأسبوع الجاي إن شاء الله اللي غادي يبتدي من غدا، من يوم الاثنين 24 فبراير الموافق 25 شعبان إلى غاية يوم الجمعة 28 فبراير الموافق للجمعة 29 شعبان. فإذا كتلاحظوا أعزائي الكرام، فبالنسبة لتوقيت الأوقات ديال الصلاة فهناك نقص ديال الساعة، لأن كانت الرجوع الساعة القانونية للمملكة، يعني اليوم يوم الأحد كما جاء في البلاغ ديال وزارة إصلاح الإدارة. وراه غادي تلقاو على القناة ديالنا واحد الفيديو بخصوص الساعة القانونية كنا نزلناه كذلك البارحة، راه كاين على القناة ديالنا إلا يعني بغيتو تشوفوه. فكذلك يعني كنغتنم من الفرصة باش نعاود نشكر المتتابعين ديالنا الكرام على الاهتمام ديالهم بالقناة ديالنا وعلى التعليقات ديالهم الجميلة، على يعني المواكبه ديالنا. كذلك بالنسبة للناس اللي شاهدوا هذا الفيديو عجبهم القناة والمحتوى ديال القناة، فكنقول لهم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الاشعار فور تنزيل اي فيديو من فيديوهات القناة ديالنا، وخصوصا فيديوهات اوقات الصلاة. كذلك ما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو، تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والاقارب، خصوصا الساكنة ديال مدينتي الرباط وسلا، باش هكذا تعمل فائدة. وكنضرب لكم موعد ان شاء الله في البداية ديال شهر رمضان ان شاء الله باش نقدم لكم الحصة. الكاملة الصوتية ديال اوقات الصلاة بمدينة الرباط وسلا. وكذلك كما جرت عليه العادة كان غادي نقدموا لكم الاوقات او الحصص الاسبوعية كذلك خلال شهر رمضان، بالاضافة الى اننا غادي نتوسعوا في هذه الانشطة ديال الفيديوهات ديال اوقات الصلاة. غادي نضيفوا مدن اخرى اعزائي الكرام حتى هي خلال هذا الشهر الكريم، يعني باش تعمل يعني الافادة والاستفادة للناس كاملين. فكنقول لكم رمضان مبارك كريم، وانتظرونا في القناة ديالنا، غادي يكون محتوى هادف، محتوى كينال التطلعات ديالكم اعزائي الكرام. فكنشكركم جزيل الشكر، وكنقول لكم رمضان كريم وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.